بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نرحب بكم في الملتقى السابع في هذا اللقاء الحصري الذي سنحاول من خلاله أن نؤطر مجموعة من النقاط حول التوجيه، حول تجربة الحياة، حول مواضيع تهم الشباب المقبل على الدراسة وعلى العمل. نستقبل اليوم الأستاذ ورجل الأعمال مصطفى مرزوق، الذي نقدم له تعريفا قصيرا لضيق الوقت. مصطفى مرزوق هو من مواليد 1977 بقرية آيت محمد بإقليم أزيلال. هو متزوج وأب لطفلتين. مرحبا أستاذ. بارك الله فيك، جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. يعني بداية شكرا للأخ عبد المنعم على هذه الدعوة. أتمنى يعني أن تكون يعني شفت بعض اللقطات في اللقاءات اللي دازوا، يعني فهو عمل قيم ما شاء الله. يعني أعطاني واحد الفكرة ولو بسيطة، يعني 5 دقائق ولا 6 دقائق. العمل الذي تقومون به فهو يشجع، أولا يجمع الشباب، هذا عمل نبيل وقليل ما هو أمثاله. يعني لأن باش تجمع الشباب وتعطي يعني فكرة عن الحياة سواء العملية أو الشخصية للناس، فهي دائما تأتي بالتجربة وتأتي بفوائد كثيرة وتنمي يعني حتى القدرات وطريقة التفكير، طريقة رؤية الحياة، طريقة يعني شفت واحد اللقاء اللي كان يتكلم عن الشخصية على الشباب اليوم، كان مع الأستاذ معكم دونك يعني اليمني جزاك الله خير. دونك من مواليد فعلا قرية آيت محمد، يعني قرية صغيرة اللي درست فيها الابتدائي. هو في الثمانينات يعني كان فقط الابتدائي، الحمد لله دروك يعني حتى الثانوي حتى البكالوريا. ولكن في الطفولة ديالي كان لحد الابتدائي. بعدها كانت الثانوي الابتدائي الاعدادي والثانوي في مدينه ازيلال اللي تبعد ب 20 كيلومتر، وكانت اكثر من نصف تاعها كانت تلميذ داخلي. انا اشير داخلي لان الداخليه لان الداخليه في سنوات في الثمانينات والداخليه في الالفينيات ليست داخليه اليوم. يعني كانت تربي اجيال، وكان المربين بمعنى الكلمة يعني ما شاء الله، يعني نكون لهم الاحترام والتقدير وندعو لهم حتى اليوم. بعدها كانت التحاق بالجامعة في مراكش سنة 96 بجامعة القضائيات شعبة الاقتصاد، يعني تخرج سنة 2000 بدبلوم في إجازة في تسيير المقاولات جيستيون دونتربريز سنة 2000 بروموسيون 2000. بالنسبة لأنتوا السؤال قطعت بالنسبة فاش انتقلتي من البكالوريا للتوجيه يعني شعبة الاقتصاد، واش كانت شي صعوبات ولا كان شي توجيه ولا كان مجهود شخصي؟ خصنا نعرفوا بأن يعني في الثانويات في المغرب ككل او الاغلبيه خصوصا في القرى وفي البوادي وفي المدن الصغرى ما كاين حتى شي توجيه. يعني تيجي موجه مره واحده في العام، تيجي تياخذ واحد القاعه، يعني تيحل لك القاعه مثلا وسط السنه في الشهر واحد يعني جونفي ولا فيفري، تيستقبل التلاميذ ما تشرحلهمش بزاف، تيجي مؤثر من الاكاديميه ولا من النيابه، يكون شرح عمومي وتيعلق لك شي حوايج اللي انت ما تفهمهاش اصلا. يعني ما تيفتحش الابواب قدام التلاميذ باش يختاروا وباش يعرفوا المؤهلات ديالهم اشنو يقدروا يديروا. تجي بحال واحد النهار اللي راك تغيبتي على القسم، ضربتي دويره في واحد القاعه اخرى، هضرتي مع اصحابك بهذا المعنى. يعني فهو الكلام يعني خطير وموزون، ولكن تنعرف اش تنقول به. التاثير يعني في نظري يعني بعد السنوات وبعد التجربه تنقول بان التاثير لازم يكون ابتداء من الكوليج. يعني حاليا تسعة حاليا احنا ديك الساعه كنا مثلا كان 4 سنوات في الكوليج و3 سنوات في الليسي، دونك كاين 3 سنوات في الكوليج. يعني مثلا ابتداء من 9 او قبل نوجهوا الناس تاعنا في البدايه الليسي. يعني الا بغيتي دير سيونس مات ولا بغيتي دير سيونس العلوم التطبيقيه ولا الاداب ولا
اش تنتظر بروفيسيونيلمون انت، يعني شنو هي المميلات تاعك اللي تقدر تخدم فيها وتعطي فيها، ماشي نفرض عليه واحد الانطلاقا معدل او انطلاقا، يعني تنكون داكشي سطحي ما تيكونش التعامل بالعمق. الوغ وهذه الحاجه هاد المشكله هذا تسبب فشل دراسي الاصدقاء الزملاء اللي كانوا تقراو معايا، فشل كبير رغم انهم تنعتبر بانهم عندهم ما شاء الله يعني مؤهلات، عندهم ذكاء، عندهم كل شيء، ولكن سوء التوجيه دار انهم واحد الوقت تيحس براسو تيدير واحد الحاجه ما تيحملهاش، كيف ما تيبقاش يعطي فيها، واش ما تيبقاش يعطي فيها تيقلب غير تيهرب منها. والحل اول دائره واول يعني اول حاجه اللي تجي تدي غتدي بسهوله، ما تيكونش متمسك. دونك انا بالنسبه لي شخصيا كانت في البكالوريا يعني جيت لافاك السمنه هذه واحد بين قوسين يعني انكدوت كما تيقولوا، واحد نكته. جيت باش نتسجل في البيسي فيزيك شيمي في السملاليه مع واحد صديق، كنا زوج جينا شدينا النوبه في المدرج تنزلوا شادين النوبه تنزلوا معنا واحد صديق اخر، جينا بثلاثه من ازيلاد ثلاثه. داك الصديق الثالث مشى ديريكت مول الاقتصاد، كانت عنده فكره مشى تسجل في الاقتصاد، يعني تسجل ورجع التحق بينا ولقينا مثلا ما تسجلناش، وجا جالس معنا وتنتسناو النوبه. بقيت نسولو انا ومصطفى، كنا انا وواحد صديق سميتو مصطفى دروك يعني مهندس فلاحي متخرج من لينا ليكول ناسيونال داغريكولتور تاع مكناس، هو المدير الاقليمي تاع الفلاحه في رشيديه، في اقليم رشيديه، واستاذ جامعي في مكناس. يعني تنتسناو النوبه ديالنا. قلنا ليه السي محمد كيفاش انت كملتي الغيا وجيتي؟ قال لي انا تسجلت صافي. كيفاش تسجلتي؟ قال لي اقتصاد. قلت له شنو هي الاقتصاد؟ قال لي بدي الاقتصاد تقرا غير العشيه ولا الصباح، ما تبقاش نهار كامل. قلت له السي مصطفى صاحبي، قلت له السلام عليكم، انا الصباح والعشيه حتى السبت، تما عندنا السبت والحد عندك غير نص نهار، الله يعاون مشيت سجلت في الاقتصاد. ولكن تنعترف اليوم بانني ما ندمتش، يعني بعد 4 سنوات ولا شيء ما ندمتش، لان لقيت ذاتي فيها، ولكن حسن حظ يعني لقيت ذاتي فيها من ابتداء من السنه الثانيه. السنه الاولى تكون مشاكل تاع العربي لارابيزاسيون، يعني العربيه في البكالوريا تجي لافاك تلقى كلشي بالفرنسيه، تيكون واحد شويه الصعوبه اللي انا ما حاولش واجتهد باش يفوت ديك الصعوبه، تبقى ديك الصعوبه حتى الحياه الدراسيه. نعم، كاين واحد السؤال في هذا الاطار ديال التوجيه، لانه كاين البعض اللي كيعتقد كما كنقولوا حنا كيلوح اللوم ديالو على التوجيه، كيحاولوا كيديرها سبب بانه مثلا ما يبقاش يقرا، يقول انا ما وجهونيش من البدايه، ما بقيتش نقرا، ما غاديش ندير، ما غاديش نفعل، فهو كيتراجع وكيديرها سبب، في حين انه خاصو كما قلت انت يحاول، واخا فشل واخا لقى ان التوجيه ماشي هو ممكن يبدلو، وما كاينش المشكل ديال ان الوقت ما مشى عليك، لا راه ما يمكنش، لا الانسان ديما كيمر بواحد التجارب، ممكن تفشل التوجيه الاول وتلقى راسك من بعد 5 سنوات ماشي مشكل، ولكنه لا يعني انك كما تطلق القرايه. وممكن يكون يعني فشل في التوجيه او خطا في التوجيه او البناء على معطيات مجهوله ومعطيات خاطئه. يعني ممكن ان الانسان ما بحثش في البدايه حتى بدا لقى التوجيه لقى مشكل، ولكن الشيء اللي قلتيه هو انه ما خصوش يلوم التوجيه كتوجيه ويحد حياته، يعني لان ما ننساش بان هذيك هي دراسته ومستقبله. الابواب تاع العالم ديال اي طفل، الابواب تاع العالم تتفتح بالدراسه وبالعلم. كذب عليك الكذاب لا يقول لك كاين ابواب اخرى نفتحوها، ما نفتحوهاش بالفلوس، ما نفتحوهاش بالجاه والسلطه، تنفتحوها بالعلم. حتى اي رئيس ومرؤوس لا يمكن ان يفتح الابواب الا بالعلم. يعني الانسان خطا في التوجيه، ماشي عيب الا يراجع نفسه، وهذا تنوجه نداء يعني الاباء انه يكون واحد لاكومبانيمون، واحد المرافقه ديال الابناء ديالهم، حتى الا ما عرفوش ماشي عيب، الا ما عرفوش يتجهوا الناس اللي تيثقوا فيهم، اللي يقدر يعاونوهم في التوجيه تاع الابناء تاعهم، خصوصا في هذه المرحله تاع الليسي في الثانوي. يعني يحاولوا يهضر مع الاستاذ تاعو، يهضر مع الصديق تاعو اللي ديجا داز، ولا نحاول ما امكن تاطير. وبالنسبه للاطفال يعني راه تبارك الله فاش تيكون الانسان في لافاك تكون ذات يعني واحد الشخصيه تتكون ديال الاستقلاليه، الا لاحظ بان نفسه دار خطا ماشي عيب، اللهم يضيع عام، الا ضيع عام في حياته راه ما تسماش ضاع، لان عرف يرجع القرار بيديه. ديجا تجربه كبيره، وفي نفس الوقت
ما سدش الابواب تاعو، انما رجع يعني صحح واحد الخطا اللي يقدر الا تبع فيه ما غيدي ليه والو، بالعكس غيعقدو في حياته وغيبلوكي ليه الافاق اللي كانت غتبنى انطلاقا من القدرات الشخصيه ديالو. نعم. بالنسبة للسؤال ندوز مباشرة للسؤال ديال اتخذتي في القرار أو المرحلة اللي وصلتي فيها بأنك تجي تتابع الدراسة بالخارج، واش السبب هو أنه الآفاق يعني وصلتي لواحد المستوى ما بقاش كيعطيك داكشي اللي بغيتي، ولا بانت لك فرصة أخرى في الخارج؟ شنو هو الهدف اللي كان مرسوم عندك في البداية؟ هو يعني الخارج بصراحه تيبقى يعني كان ما كانش قريب كاع عندي في الذاكره ديالي طيله حياتي، ما عمري كان قريب. اللي وقع هو ان لما تخرجت في 2000 اشتغلت في المجال السياحي في مراكش مع صديق اللي كان في الخارج ودخل. هذا بعد حصولك على بعد حصول الاجازه. يعني اشتغلنا في واحد شركه سياحيه للنقل السياحي، كان العمل في الاوج ديالو ديك الساعه مده 2 أو 3 شهور. وانا كنت عشت في واحد العائله، يعني الوالد كان يعني حر، يعني يتعامل دائما، كان عنده العمل الحر. يعني كان شويه في سياره الاجره، شويه الفلاحه، شويه كانت عنده مخابز، بحال تقول يعني تقول مخابز تقليديه، باش ماشي مخابز عصريه تقليديه هذه اليد. يعني داك الشيء كنت نعاونو، مره نمشي لهنا نمشي لهنا فلاحه نمشي. خلى ديك الاستقلاليه ديال الحريه ديال التنقل ديالي ولات منطبقه، ولات مع الشخصيه ديالي. بقيت قد نحاول نجلس مثلا في واحد المكتب، هذا كان اشكال. وهذا الاشكال خلاني انني نبغي هذا الميتير ديال السياحه، لان كنا تنعطيو لي كات لي زاجونس دو فواياج. بدينا مده 6 شهور، دخلت كشريك، من بعد اسست واحد الشركه اخرى ديال التموين السياحي في ازلي. كنا 3 الناس، الحمد لله خدمنا مزيان، يعني اشتغلنا مزيان. جات 2001 الازمه تاع 2001، احداث 2001، احداث سبتمبر 2001، يعني تضربت السياحه في جميع انحاء العالم ماشي غير في المغرب. انا في ذاك الوقت في جات احداث 2001 كنت مسجل هنا في مغرب فالي في واحد دي اس اس تاع فينونسي بانك. كان قبل يعني تسجلت في جويي، لان كان عندي انا داك كنت باغي نكمل الدراسه ديالي هنا، ولا تما كانت اكثر تما. علاش سجلت هنا باش نجي ونمشي بارابور العمل ديالي السياحي اكثر مما هو في الدراسه. وفاش وقعت الاحداث تتذكر كانت عندي الفيزا من جويي، ما جيتش حتى لسبتمبر، يعني حتى دازت 2 موا عاد جيت لهنا. توقع المشكل عاد جيت، ما كانش عندي الوقت، كل مره نقول نمشي حتى الاخر لهنا. فعلا جيت لهنا، لقيت الاجل تاع الدراسه تاع التسجيل فاتني في مغرب فالي، والازمه في المغرب كان اوبليجيت باش نلقى لنا انسكريبسيون باش نسجل باش تجديد العام تاع الاقامه. وهو اللي وقع، وكان اختيار عشوائي. يعني اللي ما تعرفوش الناس اللي ما تيجوش هنا يتحملوا بان مثلا يقدر توصل هنا تقرا باي طريقه بغيتي، وتختار الشعبه اللي بغيتي، وتختار المدرسه اللي بغيتي، وتختار الجامعه اللي بغيتي، الشيء اللي هو ما كاينش غير في الخيال. يعني من الصعب جدا انك تختار الشعبه اللي بغيتي وتمشي ليها وتقبل فيها. كاين شروط، ودي فوا ما تنفهمهمش، حتى الشروط ما تنفهمهمش، حنا ما نعرفوهمش. يقدر تختار في ديك، انا تنعقل في 2001 بان كان واحد التعصب ثاني بحال هادشي تنعيشوه دروك بعد الاحداث تاع شارلي. يعني ديك الساعه كان نيت ذاك كان خوف وتخوف، وكاين واحد لو روجي، واحد رفض ديال الانسان الاخر، سورتو العربي والمسلم. ودونك حتى في لي انسكريبسيون ديك الساعه كانت في لي ميور برونش تحس بواحد لو روجي من السيليكسيون، رغم ان عندك اللي تيطلبوه الشروط تحس بواحد السيليكسيون ما تدوش. دونك فجيت لهنا فعلا واستفدت داك السنه باش ما يضيعش. سجلت في المعهد ديال الكونتابيليتي تاع اكسبرتيز كونتابل، لانستيتيو ناسيونال دي تكنيك كونتابل فينونسي، لان كان مطابق للدراسه ديالي. وفي نفس الوقت كانوا لي زونيتي دو فالور اللي لي موديول اللي قدرت تفاليداو عندي انا الدبلوم تاعي في المغرب. وفي نفس الوقت بديت نشتغل. اللي وقع هو انا بديت نجري من هنا لافير ديالي في المغرب، ما قريتش
دار لقيتي صعوبه. كانت صعوبه كبيره بزاف اللي خلاتني نغير في هذاك العام، نغير توجهي. عرفت بانني ما نقدرش نقرا، لان خاصني دي مويان كبار. ابار سا لا برونش اللي بغيتها ما درتهاش. رغم ذلك في السنه الثانيه حاولت، كنت سجلت في واحد الديوره تاع البنك، يعني هما ما يعرفوا اش كتعني الديوره، يعني كاين ديبلوم دي زيتود ابروفوندي، ديبلوم دراسات المعمقه يعني الدراسات العليا، يعني مورا الاجازه، هذاك مورا الاجازه، يعني بحال الماستر دابا ماشي بحال ام 2 ام2 فوالا بحال ام 2 بحال ام 2 وعندك الحق اللي تفتح لك ابواب الدكتوراه. وتسجلت في لونيفرسيتي دو مونتير وسوربون، هو واحد الدبلوم اللي كان مشارك بين جوج جامعتين ديك الساعه، وحضرت فيه قريت فيه عام. يعني كان خصني نخرج بحث، خرجت شويه ما كملتوش، عطوني حتى سبتمبر ما كملتوش، لان في نفس السنه الثانيه ابتديت نشتغل في هذا لا مارك الفرانشيز. هذا الفرانشيز انا اشتغلت مع صديق يعني واحد صديق عندنا مشترك، كان عنده بدا هو ديك الساعه في 2000 بدا محل واحد، بديت نشتغل معاه في الويكاند وفي لي سواغي، كيلكو سواغي في الاسبوع، يعني بعد المساء في الشغل ديالي باش تغطي الحاجيات تاعك الضروريه ديالك. ساعات لقيت راسي تعجبني الدومين يعني اللي كنت فيه، وبديت ننسى القرايه. هذا ثاني جانب اللي خص الانسان لما يجي يقرا جاي يقرا، خص يكون عارف بانه محدد مسبقا الاهداف ديالو، مثلا عامين ولا عام ولا على حسب الامكانيات ديالو، على حسب الامكانيات. يعني ما يجيش كما قلنا حنا فكره انه غيقرا غادي يخدم ويقرا، ديما كتكون واحد الصعوبه كبيره. صعب كبير، خص تكون واحد التحدي شخصي، ويكون داك الشخص يعني اقوى بكثير من كاع اللي غيلقاه قدامه اللي يقدر يغري على قرايته. لما يكون هذا الشرط هذا ممكن يقرا ويكمل، لما يكونش لا. يعني جينيراسيون كاع باش جينا تنعرف اصدقاء كثار بزاف، تقدر تكون نقدر نقول لك 50، نقدر نقول لك 100، ما نكونش مبالغ، حتى اكثر من 100. اغلبيه فيهم يعني 90% ما كملوش، غير هذا السبب ديال الدراسه السبب ديال الدراسه والعمل. يعني الافضل الا كان عنده الانسان امكانيات ماديه مثلا من البدايه احسن، يوظفها بشكل سليم مثلا باش عقلاني، باش يركز على القرايه ومن بعد. ونصحوا انه يمشي يلتجئ لمدارس مزيانه محدده، وتكون مثلا دي برونش اللي ما نلقاوهمش في البلاد. برونش اللي نلقاها في البلاد علاش غنجي لها انا؟ يعني ما كاينش ضروره انك لقيتي مثلا واحد التخصص غتمشي فيه بعيد في البلاد، ما تلقاش سورتو في هذه الظروف الحاليه اللي تنعيشوها. يعني العالم كامل مفتوح، يعني مؤهلات ديالك الا كانت عندك مؤهلات تقدر تخدم في اي بلاصه بغيتها بالمؤهلات ديالك. والحمد لله تبتات، يعني تنهضر على الدراسات ديال قبل من سنوات 2000 ولا من بعد، تبتات بان عندنا دي كادر يعني اطر صحيحه في المغرب اللي خدامه تسير مؤسسات كبيره دوليه. يعني تبتات يعني هذا بان التعليم اللي عطيناه ماشي مشكل في التعليم اللي تنعطيه، عندنا مشكل اخر بوتيتر وي في الكيفيه ديالو ولا الكيفيه ولا في الطرق، ولا في الطرق في الاخر. التغييرات اللي درنا والطريقه اللي ولات يتعامل بها الاستاذ في القسم، ما بقاش داك الاحترام بالاستاذ والمعلم. يعني يقدر تكون هذه المنهجيه، ولكن الاصل تنهضر على حنا لا باز ديال سميتو راه كاينه، لا باز كاينه. لان تحس فاش جينا حنا هنا قرينا في جامعات تنحسوا بالمستوى ديالنا لا يقل عن المستوى الاخرين، لا يقل، بالعكس بعض المرات تلقى راسك انت تجتهد اكثر وعندك اسلوب تحليلي اكثر دقه عليهم. هذا الحال وخصوصا في البحث، هذه القضيه تلاحظها في البحث العلمي. تلاحظ بان الناس ديالنا مغاربه، جزائر، تونس، يعني افارقه، تلقى بان عندهم ميول للبحث والصبر في البحث اكثر من الاوروبيين نفسهم. يعني عندي واحد السؤال في الانترنت ديال التجارب اللي استخلصتيها من الغربه بصفه عامه، يعني في الدراسه. شنو الفرق اللي لقيتي بين الدراسه بالمغرب باش يعرفوا مثلا في اوروبا؟ شنو هو المعطيات اللي كتغير، المعطيات الاضافيه اللي كتخليك اللي كتساعدك مثلا على القرايه هنا بالمقارنه مع المغرب؟ اللي كتساعد هنا واش كاين شي فرق ولا كاين فرق؟ داكشي علاش يعني واحد شويه قبل قليل قلت بان الانسان يختار شنو هو الفرق. شي حوايج اللي فرق واخا نمشي ليها اللي ما فيهاش فرق بلا ما نمشي نتعلم عليها نتغرب عليها على حسب التخصص، عاوتاني على حسب التخصص. وكاينه امكانيه على سبيل المثال بحال هنا كاينه امكانيات ديال البحث، يعني كاين مكتبات تنهضروا على تمشي دو طون على بومبيدو، يعني كاين مكتبات جامعيه عاليه يعني فيها اللي بغيتي تبحث على اللي بغيتي.
هاد يعني الوسائل هذه ما متوفرش في البلاد، ما توفرش، وعاوتاني على حسب التخصص، على حسب التخصص. هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه كاين ندوات، كاين يعني كاينه بنيه تحتيه متوفره وكبيره بزاف، مكتبات كبيره فرنسا بيتيرا، يعني مكتبات اللي تدخلها تتلف فيها ممكن دوز فيها ايام وايام ما تكملهاش. المغرب ما عندناش هذا اشكال كبير. هذا يعني ما تنردوش على القرايه، ما تنردوش على البحث العلمي، ما تنردوش على العلم. هذا ناحيه من ناحيه ثانيه المغريات هنا اكثر ثاني من البلاد. الانسان يقدر يمشي في هذا الجانب كما انه يمكن يمشي في جانب اخر، يا اما العمل يا اما مغريات اخرى يعني في الدنيا. ولكن تيبقى يعني الهدف اللي جي تي بي خص يكون مسطر ويكون محدد، والعائله تكون حتى هي ورا ولدها. هذا النتيجه. الا كانت انا لاحظت بان كانوا اباء يكونوا اللي عندهم تجربه وقاريين وهذا تيكونوا ورا ولادهم تيتبعوهم، تحس بان الولد تيمشي في استراتيجيه محدده. عندي هذا الهدف الاول، الهدف الثاني، الهدف الثالث. لا يمكن الدراسه ديالي عندي ستاج عام عامين، نقدر نبقى خدمه، لقيت خدمه تبارك الله، ما لقيتش خدمه ندخل البلاد، لان عارف بان الدبلوم ديالو في البلاد يقدر يخدم به. وتوصل البلاد فعلا اصحابنا بزاف 6 شهور عاد تلقى خدمه، لان كلشي كان مسطر. ونرجع اللي قلت في الاول، ديال التوجيه. يعني التوجيه هذا هو تيدخل بزاف لان عارف اش بغى من الاول، هو ما عارفش، يقدر الوالدين عارفين وتيوجهوا له. مع الوقت تيكبر تيحدد المسؤوليه تاعو، تيقول له ولا علاش درنا لك هذه، علاش درنا لك، حيت انت بغيتي تكون هكا، تكون ميدسان، غتكون انجينيور، غتكون هاد الحوايج هذه كامله تدخل. الا ما كانش من الطبيعي انه غتوصل لواحد المده في لافاك غتوصل غتوضر بوحدك، لان يقدر بعد ما تلقى راسك تدير واحد الحاجه اللي انت ما باغيهاش، ولازم عليك تكمل فيها، لان تتحس بان سي لو سول مويان اللي غتعيش به من بعد مثلا. يعني هذا هو يعني واش هي حق تكون شي نصيحه يعني مثلا للتلاميذ خصوصا، لان كتشوف مثلا في المغرب ولا في هنا كتشوف الجو اللي كيكونوا فيه مثلا داخل المؤسسه، داخل المدرسه، داخل الاعداديه، في الغالب ما كيساعدش. يعني كلشي كاين واحد ممكن نقول واحد السياسه عامه ديال الاحباط، يعني مثلا القضيه ديال التوجيه ولا هذيك القضيه بان الانسان يفكر فيها بواحد الجديه كتلقاها قليله في التلاميذ. يعني اصلا هو باش يفكر كتلقاه بحال كيلوح المسؤوليه، يقول انا غادي نقرا، المسؤوليه ديالي انا نقرا مثلا نسالي وصافي، في الاخر غادي نخرج وخاص يلقاو لي خدمه. هذا هو المنظور كيمشيو به الاغلبيه، كيمشيو كيركز على القرايه، انا غنركز ننجح ناخذ الباك ومن بعد ندير هذه ودير هذه، المهم انا هذا هو الهدف ديالي. في الحقيقه هذا ماشي هدف، انت ما بنيتيش على هدف استراتيجي. ده الهدف ديالك هو كما كنقول حنا لقيتي راسك في واحد الطريق ودير غادي فيها وصافي. يعني كتحاول تنسى اولا كما نقول حنا كتغابى، كتحاول ايفيتي هذوك الاسئله الحقيقيه، يا اشنو بغيت بالضبط، شنو في الهدف ديالي، شنو هي النصيحه اللي كتوجه للتلاميذ في هذا الاطار. بصراحه المجتمع ديالنا يعني خصوصا ان الاهداف ممكن تحققها بغض النظر على واش قريتي في برا ولا قريتي في المغرب. يعني ما ترتبطش الشيء اللي بغيت نشير ليه، ان المجتمع ديالنا في المغرب مثلا بنينا بان تقرا باش تخدم، كيف المجتمع عطانا معطلين عن العمل انطلاقا من الدراسه، اوتوماتيكمون بالنسبه للعائلات ولات بالنسبه لها اقرا باش تكون شومور، باش تكون معطل على العمل. وهاد الحوايج هادو تتقال في الدور، الناس تينساو بان الدري صغير تيسمع وتيكبر معاها وتتكبر فيه، بزاف غيكون فيه واحد الاحباط، كتولي ثقافه في المجتمع وتتولي ثقافه عند الجار كيوليو عندنا 10 سلبيين مع واحد موجب وايجابي ولا جوج ايجابيين، والعمليه الرياضيه غتعطيك سلبي. يعني كيولي السلبي هو العادي، والايجابي هو ليكسيبسيون، هو الحاله الخاصه، استثناء. النصيحه اللي غنقول للشباب يعني التلامذ هي نصيحه اخ كبير واخ، يعني اش نقول لك، نفس النصيحه اللي غنعطيها لبناتي هو ان لما تجي تقرا وحاول ما امكن تركز على داكشي اللي دير تقرا في ذاك اللحظه، ما تكمل ما قريتي من ديك القرايه. يعني هذا تجي اسئله تربويه من بعد، تنتمناو انه لو كور ادمنستراتيف ولو كور بيداغوجيك، يعني المؤطرين التربويين ديالنا في البلاد تغير المهنه ديالهم. ما توليش المهنه ديالهم انه هز واحد السلعه وعطاها لك، هذه بضاعتنا ردت الينا. يعني ديك البضاعه حبذا لو انه
زينها كانه يعطي لولادو، يزينها بواحد الطريقه اللي يربط بها دوك التلامذ، وريهم بان راه انطلاقا من هذا الشيء اللي تنعطيكم اللي غنربوك كما ربونا المعلمين. حنا قراونا معلمين ما كنتجدوا حتى 25% ولا 25% ديال المنظر اللي تيجدوا الناس دروك، وكانوا ناس بعقلهم ودوزوا لنا يعني دمهم عطاونا شرحوا لنا. الاعراب اللي قريت في الرابعه تاع الابتدائي، الاعراب هو اللي مازال نقرا به دروك، تنشكل به اي تكست. الرابعه الابتدائي النحو سبحان الله من ديك الساعه، يعني بحال هاد الحوايج اللي غنقول انا للتلاميذ خص يركزوا مزيان، ما يبقاوش ياخذوا غير السلبي في المجتمع. فعلا كاين معطلين، ولكن ما ننساش بان كاين ناس خدامه ونجحت في حياتها، وكل عام عندنا مقاولين تتخرج كبار، عندنا دي زانجينيور كبار، عندنا دي اطباء، عندنا. هذا دليل منين تيخرجوا الناس، منين تيخرجوا من شي قرن اخر، تيخرجوا من واحد البلاصه اللي ما فيهاش السلبيات اكثر من الايجابيات. دونك نقلب على الايجابيات وننسى السلبيات ونخدم تندير اللي عليا. كان الوالد الله يرحمه الله يذكره بخير تيقول لي هذا، تيقول لي قرا بعدا تجيب الدبلوم عاد تشوف الناس الاخرين. كنت نقول له واه ما قراو داروا هذا الشيء عشناه حتى حنا. تيقول لي قرا تجيبو نهار تجيبو وهضر بحالهم، ما حد مازال ما جبتيش ما تهضرش، قرا مزيان باش تجيبو والتوجيه كمان. بارك الله فيك. اعتقد ان 26 دقيقه تبقى بعض الدقائق باش نختموا ان شاء الله. نتكلموا على شويه يعني مثلا انت كتجربه امامنا، شنو هو الهدف ديالك الان مستقبليا؟ انت في فرنسا بعد الدراسه يعني خدمتي، واش عندك شي اهداف اخرى؟ واش باقي تبقى هنا في فرنسا ولا ترجع للمغرب ولا شنو كتشوف؟ بصراحه انا بديت يعني من سنوات العوده يعني البلاد، يعني باستثمار في مجالات واحد 3 المجالات مختلفه باش يكون لو ريسك، يعني باش نقسموا البيض كما قال في لي بانيي. الفكره د العوده كاينه، علاش؟ ان ولادي بغيتهم يتربوا التربيه اللي تربيتها في البلاد، هذه حاجه الاولى اللي تديني اكثر من الحاجه الثانيه، ان القرب الجو العائلي اللي كاين اللي تنعيشوه في البلاد ما تنحسوش به بحالهم، تحسوش بقيمتهم. الناس اللي ما عمر خرجوا ما يحسوش بقيمتهم، ما يمكنش ديال ديك فقد الشيء لا يعطيه حتى تيخرج ويحس به. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه تجي دائما انا من اللعب والعار بان البلاد ديالنا عطاتنا قراتنا كبرتنا، كلنا نمشيو فاش نتلاقاو مع الاصدقاء دروك كلشي تتلاقى معاه قاري مزيان مينيموم باك بلس 4 باك بلس 5، وجاو لهنا وتنعطيو لهاد البلاد اللي ما عطاتنا والو، جات لقاتنا خضرين، لقاتنا طيبين، ما استمراتش. خصنا نرجعوا لبلادنا فيها طاقات، فيها ما يدار، مجموعه من الامور خصها بزاف. يعني نتفق معاك كاين اصلاحات كبيره خصها تدار، الحمد لله بدات يعني في هاد الاواخر بدات بمبادرات حسنه بنيات حسنه ديال الناس اللي حاولوا اللي بينوها عمليا، وتيبقى ان الرغبه يعني ان شاء الله هي غيكون دي زالي روتور. غنعطيو شويه في العمل الجمعوي في البلاد، ونعطيو كما انا يعني تنشارك بقوه في العمل الجمعوي هنايا في الجاليه الاسلاميه. تبقى داك الوصل ما بين تما وهنا، نوصلوا لولاد هنا اللي يجلسوا نعطيوهم، نحاولوا نخدموا لهم ونوجدوا لهم الظروف باش يمارسوا دينهم، باش يمارسوا قرايتهم بكل حريه، وفي نفس الوقت القيم ديالهم ما تمشيش. وفي البلاد نحاولوا نعطيو مثلا شويه التجربه المتواضعه اللي كاينه نستغلوها مثلا في مجال الاعمال اللي تقدر تحل ابواب للشباب، يعني التشغيل، تجيب واحد شويه للبلاد. قد ما جبتي للبلاد ديك البلاد يعني بواحد الطريقه اخرى تنقول انا دائما الفرنسي اللهم برودوي وطني ولو غالي احسن، لان كيف ما كان حد ديال تعيش منه عائلات كبيره. وهذا المبدا هي واش اخر سؤال هو بالنسبه لحول تنظيم الوقت. يعني تنظيم الوقت هو اللي يعني اللي كتنظم وقتك مزيان، راه هذا يعني انك عندك هدف مزيان. شنو كتنصح بالنسبه لتنظيم الوقت؟ يعني كمثال عندك انت تنظيم الوقت يعني بين معاش كتنوض، واش عندك برنامج اسبوعي ولا غير على الله ولا كما يقولوا غير كاين برنامج؟ ويعني بحال مثلا الانسان تينوض تيصلي تيرجع تيفطر تيخرج تقريبا العمل هذا روتيني. يعني تدير واحد البرنامج ديال الاسبوع، انه هذا الاسبوع واخا عندك الخدمه ديالك يعني تدير واحد دوز اكتيفيتي، واحد جوج الانشطه، يعني واحد النشاط كاين نشاط جمعوي وكاين واحد النشاط اخر اللي هو تيكون مثلا في يعني ما تنساش بان الانسان ما خصوش يعيش غير ذاته يعيش الناس، ما تشوي الناس. والرياضه انا تنصح الدراري يعني التلامذ انهم ما يفرطوش في الرياضه. الرياضه
تنظيم الوقت يعني حاجه في وقتها، يعني لا افراط ولا تفريط. ما يفرطوش بزاف في لي مويان دو كومونيكاسيون بحال الانترنت. مزيان يستغلها بطريقه ايجابيه، لان لو استغلها بطريقه سلبيه غتضيع عليه وقت كبير، وقت كبير، وتتاخذ يعني تاخذ الانرجي تاع الانسان والتركيز تاعو. هذا يعني هذه ابحاث علميه بحال في الاخر قالوا يعني واحد صاحب مايكروسوفت اللي كان قال لهم بان ما عنديش، ولا يمكن ابل ولا مايكروسوفت، قال لهم انا ما عندناش اورديناتور في الدار. علاش؟ باش يجلسوا في الطبله ياكلوا كاملين. حنا دابا ولات في المغرب تتجلس كلشي خدام في السمارت فون تاعو، كلشي خدام، تهضر معاه ما كاينش يعني بالسيف انه غتولي واحد في المجتمع ديالنا واحد التشتت، واحد عدم التركيز، فردانيه بزاف ولا تكون بحال كما عندهم في اوروبا ولا تكون عندنا في المجتمع ديالنا. خصنا نحاول نرجعوا عندنا في تقاليدنا، عندنا واحد غناء والغشاش زعما اللي ما خصش تصور. خصنا غير نستغلوه بايجابيه، نستغلوه بايجابيه، وتنظيم الوقت هو السبيل الوحيد للنجاح. السبيل الوحيد للنجاح، ما فيش سبيل، ما كاينش طريق اخرى. اذا ما كانش تنظيم كلشي غيكون مرمون، ما يبانلكش الخضر من الاحمر من الزرق من الصفر. باغ كونطخ عطيتي كل خط بوحدو غتبان لك اللون، كل واحد اللون وتعرف اش غتبدا. اعتقد انتهينا، قربيتي ينتهي الباتري جات معاه نيشان. المهم 31 دقيقه اعتقد اللقاء انتهى عند هذا الحد. كلمه اخيره استاذ مرزوق؟ ان شاء الله يعني نتمنى ان الاخوان يعني تكون فرصه ان شاء الله باش نتلاقاو باذن الله. وتحيه طيبه يعني من باريس، تحيه طيبه لهذه الجمعيه، لهذا العمل اللي تديروه. يعني تحت الفرصه نناقش مع الاخ عبد المنعم يعني شويه سميتو. هذا عمل جيد جيد جيد. نتمنى انكم يعني يكون استمراريه وتكون قوه ويكون حضور، لان هاد الاولاد هادو هما ولاد، هما رجال تاع الدار. خصنا نعاونوهم ونعطيهم يد المساعده، نشرحوا لهم، لان المشكل عندنا هو ما تنوصلوش المعلومه. نحاولوا نشرحوا لهم ونوريهم جميع الابواب اللي يقدروا يلقاوها في حياتهم باش يكونوا فاس، باش يكونوا مستعدين لها المواجهه ويكونوا على يقين بان بالعمل نزيد ناكد عليها. كل واحد فيكم غيوصل داكشي اللي بغا، كل واحد غيوصل داكشي اللي بغا باذن الله سبحانه وتعالى. يعني يكون يقين في الله سبحانه وتعالى. وجزاكم الله خير وشكرا على هذه الاستضافه. بارك الله فيك استاذ مصطفى مرزوق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جزاكم بخير، فرصه ان شاء الله.